السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم هذا الكيك بواحد الكريمة اللي كتجي جد رائعة وكتذوب في الفم، والاهم انها غتعجب وليداتكم. اول حاجة خديت هنا 4 بيضات يكونوا كاملين وبحراره المطبخ، sachet ديال vanille، كاس الا ربع ديال السكر السنيده، كاس الا ربع ديال الزيت، واحد الياغورت ديال ال vanille، كاس ديال الدقيق. من بعد كنضيف جوج ديال الخمارات عاد باش الكاس الثاني، وكنخلط حتى كيولي عندي القوام على هذا الشكل. من بعد ما دهنت ال moule بالزبده ورشيته بالدقيق، خويت الخليط ديالي على هذا الشكل، دخلتها الفران، شعلت عليها لتحت تنفخات عاد باش شعلت عليها من الفوق باش تحمر. درت صيبت انايا la crème pâtissière ديالي، درت فيها نص لتر ديال الحليب، جوج معالق ديال ال crème pâtissière، 3 ديال السكر سنيده و sachet ديال ال vanille. من بعد ما طابت ليا الكيك خليتها كتبرد عاد باش خويت عليها هذيك ال crème pâtissière ودخلتها المجمد. من بعد رشيتها بالشوكولا على هذا الشكل، وشوفوا معايا الشكل ديالها كي كيجي رائع ولذيذه في نفس الوقت. نتمنى تعجبكم وغتعجبكم، وبالصحه والراحة.